يعني ده احنا بقول لك نفسنا كلنا نتوحد، نبقى ايد واحده، لان صالحنا مشتركه، وجودنا مشترك، هدفنا واحده. فيعني بدعوهم كده، لانه لو حد قاعد فكر بعقله يلاقي نفسه خسران مهما كان كسبان يعني. الفن ملهم أساسي للشعوب يحثها ويشجعها على الوحدة. معنا الفنان الكبير والعظيم الفنان أحمد بدير. أستاذ أحمد، أهلا بيك معنا. يا اهلا وسهلا، كل سنه وانتم طيبين. وحضرتك طيب يا أستاذ أحمد. أستاذ أحمد، الشعب السوداني إيه بالنسبة لك؟ لا، الشعب السوداني بالنسبه لي هو الشعب المصري، هو اخواتنا وحبايبنا. يكفي ان انا اقول لك مثلا ان انا اتولدت في شارع اسمه شارع مصر والسودان. يعني انا مولود ومصر والسودان بالنسبه لي بلد واحد. زائد ان انا كان ليا الحظ ان انا سافرت السودان، عرضت مسرحيتين هناك. ما عندكيش فكره كنت فرحان ازاي، وحاسس ان انا في بلدي وبيستقبلوني كاني واحد منهم فعلا. فالشعب السوداني بالنسبه لي هم اخواتي واهلي وحبايبي. أستاذ أحمد، في يناير اللي جاي في استفتاء لجنوب السودان حول التصويت، إما أن السودان تكون دولة مستقلة واحدة، إما ينفصل الشمال عن الجنوب. حضرتك رؤيتك إيه لهذا الانشقاق؟ والله انا بتمنى ان كل عاقل وكل مدرك للخطر المحدق اللي هيجي لو انفصل الشمال عن الجنوب يعي جيدا ان دي سياسة استعمارية، وان الاستعمار زمان كان مبدأه فرق تسد. الاستعمار بيعود من جديد ليقرر هذه المقولة بيحاول ينفذها. بتمنى من ذوي الرأي والثقة في شعب السودان الشقيق انهم يعوا جيدا هذه الخطوة الخطيرة اللي ممكن تحدث. لما كلينتون وزيرة الخارجية الامريكية تعلن من شهرين ثلاثة تقول الاستفتاء هيتم والشمال هينفصل، يعني اذا ده قرارهم من الاول، هم عايزين ده. فانا بقول يجب ان احنا نبقى يد واحدة، لان هذا خطر كبير جدا سيقع على وحدة وتجمع الشعب السوداني الشقيق. الشمال ينفصل وبعدين الجنوب، وبعدين يحصل فتنة بينهم، وبعدين امريكا تستولي على الجنوب، وبعدين يحصل صراعات. بتمنى انهم يعوا جيدا هذه الخطوة الخطيرة اللي ممكن تحدث. انا كنت بعرض هناك مسرحية من قبل الانتخابات الرئاسية على طول، كان اسمها داير شنو. من ضمن الديالوجات اللي كانت بتقولها بطلة المسرحية كان ابنها بيتخطف، وفي ناس اجانب هم اللي بيخطفوها، فبتقول لاهل السودان، بتقول لهم اقفوا معايا علشان ارجع ابني. مش مهم تكون جنوبي او شمالي، مش مهم تكون من دارفور او مش عارف مين، المهم تكون سوداني. فاذا هي دي الدعوة، ان تكون سودانيا، اي تحافظ على وحدة التراب ووحدة الارض ووحدة المصير والهدف. انا برجوهم بما لي من حب في قلوبهم انهم يعوا جيدا ما سيحدث لو تم هذا الانفصال اللي الاستعمار عايزه النهارده قبل ما. أستاذ أحمد، حضرتك شايف إيه الأضرار اللي ممكن تحصل إذا لا قدر الله انفصل شمال السودان عن جنوبه؟ لا، اضرار لا يعلم مداها الا الله سبحانه وتعالى. اولا ستتجزأ المقدرات، سيتجزأ الخير الذي يستطيع ان يكفي شعب السودان باكمله. هيبقى الشمال له ما يستطيع ان يقوم به بمفرده، ثم ياتي العدو الاجنبي ليستغل الخيرات اللي عنده. الجنوب هيبقى في صراع حتى بين الاشقاء وبين بعض، هيبقى في تفرقه. زائد ان الشمال هيبقى الاستعمار او الهيمنه الامريكيه مسيطره عليه. يعني اللي يكح في الجنوب هيقول ده بيكح لاخوك اللي في الشمال. هيحصل فتنه وهيحصل صراع. انا مش عايز اوصله حتى لصراع طائفي، ده اكيد هيحصل. واحنا طول عمرنا الشعوب العربيه عمرنا ما حسينا بالصراع الطائفي. المسلم اخو المسيحي كلهم بيعيشوا على ارض واحده من خير هذه الارض. انما لو حدث ده هيبقى تفرقه صعبه جدا،
انا شايف يعني لو بصيت لقدام كده حيث ان السودان هتتعرض لهلاك ومخاطر كثيرة لو تم هذا الانفصال. ارجوهم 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 ان يعوا هذا الخطر وانهم يتصدوا له، والعقلاء في الشمال يعرفوا ان خيرهم في وحدتهم مع اخواتهم في الجنوب وعدم الانفصال. أستاذ أحمد، بكل الحب اللي في قلبك للشعب السوداني، تحب تقول له إيه كلمة أخيرة؟ بقول لاخواتي في السودان اللي انا شفتهم، واللي حتى لما عرضت المسرحيه كان في اخوه من الشمال بيتفرجوا على هذا العمل، ارجعوا للكلام اللي اتقال في المسرحيه ان مش مهم تكون شمالي او جنوبي، المهم تكون السوداني. ارجوكم خليكم يد واحده علشان ما حدث في العراق لا يحدث في السودان. ارجوكم خليكم يد واحده، لان الاستعمار هدفه الرئيسي هو السيطره على خيرات الأمة العربية وتفتيتها، وهذا التفتيت من أجل الصالح للعدو الصهيوني. كل اللي بيتعمل ده حتى تستطيع إسرائيل أن تسيطر على المنطقة ويبقى لها دور وكيان. احنا بنقول لهم لا، لا الإسلام ولا المسيحية تقبل ده، ولازم تتحدوا كلكم ولازم تبقوا يد واحدة. وفكروا كويس هتجدوا ان الخير في وحدتكم وعدم انفصالكم. أقول للشعب السوداني عليكم جميعا أن تعملوا للوحدة أولا وثانيا وثالثا وأخيرا، وأن مستقبل السودان هو في وحدته، وأن كل دول العالم الآن تتجه إلى الوحدة. وأتمنى أن تكون نتيجة الاستفتاء بمثل ما حدث في كويبيك في كندا كانت نتيجة تأكيد لوحدة أراضي كندا. يعني أنا هقول لهم أنتوا في النهاية أخوة، أنتوا في النهاية بتربطكم صلاة الدم. يعني ما ينفعش انكم تنفصلوا عن اخوانكم في الشمال. يعني اقفوا جنب اخوانكم في الشمال، واخوانكم في الشمال يقفوا جنبيكم لغاية لما تحققوا الوحدة بينكم. في عدم الوحدة بينكم هيبقى مشاكل رهيبة يعني. فنتمنى ان الاستفتاء يحصل على ان السودان يبقى السودان واحد، ما يبقاش اتنين ان شاء الله. السودان هيفضل السودان ككل. السودان هو التعددية اللي فيه، السودان هو القبليات الكثيرة اللي موجودة فيه، فهو ده شكل السودان. فهيفضل السودان إن شاء الله حتى لو 10 سنين تانيين هيفضل السودان برضو هو السودان بنفس خريطة الكرة الأرضية. أقول له يعني ربنا معاك، ونتمنى لكم السعادة، ونتمنى لكم ان ربنا يهديكم وتختاروا الطريق الصواب والطريق الصح. وانا من وجهة نظري يعني اتمنى ان تفضل السودان دولة واحدة وايد واحدة، ومش بس السودان بس، يعني اتمنى ان السودان ومصر كمان يبقوا دولة واحدة وايد واحدة، يفضلوا العمر كله وحدة مصير بتربطهم كلهم. الشعب السوداني وشعب يعني احنا انتمائنا لوطننا، احنا قوميات مختلفة في وطن واحد، بيتبعنا حب الوطن. يعني السودان من حلفة لنملي، ومن نملي لحلفة، احنا شعب واحد في وطن واحد. انا عايز اعرف يا جماعة، يعني الشماليين انتوا عايشين معاهم طول العمر، واكيد مناسبين بعض وعايشين مع بعض ومفيش اي مشاكل. ايه الجديد؟ فوقوا، استوعبوا الموقف، خدوا الدروس من الدول التانية ومن العالم التاني. فكروا مين اللي جه بيقول الكلام صالحه هو ايه. يعني ده مش لصالحكم، تمام، ما انتوا عايشين، اذا كان في خلافات حلوها مع بعض، مفيش اي مشاكل. بس دولة كبيرة جنوب وشمال، دي كبيرة، دولة قوية. السودان دولة كبيرة، مش من الدول الصغيرة، ده اكبر مساحة في الوطن العربي. يجب على جميع ابناء السودان الذين عاشوا حتى في ظل الحرب بين الشمال والجنوب، عاشوا اخوة ومنتشرين في كل بقاع السودان، ويوجد اكثر من 2 مليون جنوبي يعيشون في شمال السودان ومنتشرين. دعوتي لأبناء السودان في شماله أو جنوبه أن يكون خيار الوحدة هو الخيار الأفضل. إن يعني رأى بعض السياسيين أنه يمكن لهذا الانفصال أن يحقق أهداف لا يمكن تحقيقها من وحدة السودان، فهذه أحلام لا يمكن أن تتحقق. بالتالي ندعو المواطن الجنوبي هو المعني بهذا الاستفتاء. يعني في الاستفتاء المواطن الشمالي ليس لديه الحق للمواطن الجنوبي. فأنا أدعو المواطن الجنوبي وهو ذاهب إلى صندوق الاستفتاء أن يضع في حسابه مصلحته هو كمواطن، أن يعيش في أمن وسلام، وأن يعيش المواطن الذي يعيش طول عمره في الشمال أن يبقى في الشمال. وأقول أيضا إن كانت هناك من دعوة، أيضا دعوة للسياسيين أصحاب الأصوات العالية
أنه يجب أن لا يتحدثوا باسم المواطن، يجب أن يدعوا المواطن يفكر في خياراته. أبعد من ذلك يجب أن يبصروا المواطن الجنوبي بمخاطر الانفصال، لأنه إذا عرف المواطن الذي يعيش في الشمال أنه إذا صوت للانفصال سيذهب غدا أو بعد غدا إلى الجنوب وهو قد لا يكون زار الجنوب طيلة حياته، سوف يدرك تماما مخاطر هذه الخطوة. بالتالي أنا أقول على القيادات السياسية الجنوبية التي تنادي بالانفصال أن توعي المواطن الجنوبي وتخطره بمخاطر هذا الانفصال. المواطن الشمالي أيضا له دور، يجب أن يعمل على أن تكون الوحدة خيار جاذب، ويجب أن يدعو إلى الوحدة بالتعايش السلمي الموجود على مدار التاريخ. يجب أن يؤمن هذا لكي يكون السودان بلدا موحدا. الدعوة لأبناء الجنوب أن يصوتوا للوحدة وليس للانفصال. والله أنا بحس إن الشعب السوداني ده شعب عظيم وعندهم كبرياء، وبحس كده إنه يعني أنا حقيقي بفرح لما أشوف أي حد من الشعب السوداني، وما اتمناش إن أنا أسمع إن يبقى فيه انفصال، وأتمنى لهم دايما إن هم يبقوا متحدين ومتقدمين، لأنه السودان دي فيها خيرات كتيرة قوي، فيها أرض زراعية من أحسن الأراضي اللي موجودة في الوطن العربي، وعندهم أنا أفتكر طبيعة كمان كويسة قوي. لأن أزور يعني أسعدني الوقت اللي أنا أزور السودان، فحبيتها جدا وحبيت شعبها الطيب الأصيل يعني. فبتمنى لهم الوحدة وبتمنى لهم الرخاء وبتمنى لهم التفكير السليم. بقول يا رب الناس تأتلف وتدي ظهرها لكل الخلافات، لأن السودان يجب أن يظل أمة واحدة تحت راية واحدة. أخوان تاي في بالي تاينا كلام تاي لقيتكم لينا كله نعيش في وطن واحد. سلام سودان، سودان يونيتي، سودان يونايتد سودان. ثانك يو. سوداننا واحد في القلب واحد، ازاي هنقدر نقسمه؟ من أعالي النيل لحلفة مفيش حدود، مفيش مجال غير للمحبة في القلوب، غير للسلام. كل السلام مدوا الإيدين يتوحدوا.